الجزائرية وحفظت من التراث الجزائري على ذوقك. سمرة. لا، نغني السمرة. ايه، سمرة هنا وما تغنيش سمرة. هذاك style غنيته من قبيل. بصح معليش، في خاطر نعاودوها. السمرة الاسم والسمرة البشرة. معليش، grande dédicace للسمرة. يا السمرة حبك ولا لي جمرة، يا ناري اش يطفي ناري، يا ناري واش يطفي ناري. يا سمرة حبك ولا لي جمرة، يا يما وعلى عين الغدرة، ويا ناري واش يطفي ناري. يا قلبي واش رفد واش مخبي، عطا قلبك في اللي حبك تسمحي. والله العظيم غير كمل كمل. عطوها تصفيقة. كمل، هذه كانت برك في خاطرك سمرة، والله مانيش حافظتها، بصح في خاطرك. يعطيكم الصحة. وعلى بالك فنان كي يكون ماشي حافظ حاجة ويريسكي باش يغنيها على جالك، تسمى صح يحبك. صح، بارك الله فيكم، يعني يعيشك. السيدة كريمة راهي يعيشك. راهي الله يبارك، كما قال لك سليم، الكلمة الصغيرة ما بغيتش كاع تكبري. يعيشك. ما شاء الله، ويعطيك الصحة الأخ، بارك الله فيك. هكذا برك درنا لك يعطيك خاطرك. الصحة.